غيكون في ال description ولا في اول تعليق. من بعد كتطلع لك هاد الواجهه، كتجي كتهبط هنا لتحت، كتهبط كتدخل الرابط من هنا، كتدخل الرابط من هنا كيطلع لك هاد ال site، الموقع ديال Meipanel. كتجي الا كنتي déjà مسجل كدير اسم المستخدم، كلمة المرور. انت اول مرة غتشارك كدير الاشتراك. طلع لك هاد الواجهه، كتكتب هنا اسم مستخدم، دير البريد الالكتروني، النمرة ديال الواتساب. البريد الالكتروني، النمرة ديال الواتساب خصهم يكون عندك خدامين. كتجي هنا كدير كلمة المرور، كتعاود دير تأكيد على كلمة المرور. كدير أنا لست برنامج روبوت، دير لك قرأت ووافقت على الشروط، صافي وكدير الاشتراك. Une fois كدير الاشتراك كيدوزوك نيشان الموقع. ما تزيدش للموقع، كتمشي للبريد الالكتروني اللي درتي، كتلقى فيه واحد الايميل، كتصيفط لك واحد الايميل في البريد الالكتروني، كتدخل ليه كيطلع لك الواجهة ديال الموقع بحال ما صافي. كدير اسم المستخدم، كدير كلمة المرور اللي كنتي درتي فاش تسجلتي. من بعد ما كتسجل كتدخل، انا déjà مسجل، كطلع لك هاد الواجهه بهاد الشكل. كتجي لهنا الفوق دير الفئه، هنا في الاقسام كاينين بزاف الاقسام، هم الخدمات اللي كاينين هما يوتيوب، مشتركين فيسبوك، هما مشتركين يوتيوب. المهم قبل ما ناخذ هاد الخدمة ديال المشتركين ديال يوتيوب غنعرفكم على هاد الموقع. هاد الموقع هو افضل موقع، ارخص موقع ديال بيع الخدمات، كياخذوا منه بزاف ديال المواقع باش يزيدوا المشتركين، وبالنسبة اللي كيبيعوا كذلك المشتركين كياخذوا منه من هاد الموقع. من فيرة مناسبة وال support عندهم راه مزيان. المهم راه déjà شارح لكم هاد الموقع Meipanel، راه غتلقاو في ال description، في الوصف غتلقاو شرح كامل الموقع، كيفاش تدخل فلوس، كيفاش تحصل على ال solde، كلشي كاين. المهم هنايا كاين بزاف الخدمات، لكم نتوما تشوفوا الخدمة اللي بغيتو. المهم في هذا الفيديو بغيت الخدمة ديال المشتركين ديال يوتيوب، نكليك على مشتركين يوتيوب. هنا في الخدمة كتختار الخدمة الثمن الناس، كتختار نتايا، كتقرا هنا مزيان، كتشوف ضمان، تشوف معاش غيبدا معاش غيسالي، تختار هنايا الخدمة اللي مناسباك صافي، وكدير نوع هاد الخدمة اللي بغيتي. مثلا غادي غتبدا مع 3 السوايع، كتختار السرعه، كتختار الضمان. كتجي لهنايا للوصف، كتقرا الوصف مزيان، قالك هاهي حط رابط القناة ديالك، قالك لا تضع أكثر من طالب للرابط بنفس الوقت، الطالب الأول حتى لا يحدث هذا الطلب ولا يمكن إلغائه، فهمتي. كتجي هنا للسرعة، الضمان، كتجي هنا كدير رابط القناة ديالك، القناة اللي بغات تزيد ليها المشتركين، الكمية مثلا شحال باغا تزيد ديال المشتركين، هنا كيعطيوك التكلفة صافي، كدير هنايا إرسال، كتصيفط صافي، كيطلع لك بان راك رسلتي لهم باش يتزادوا لك المشتركين. هنا في الخدمة راه انت كتشوف وكتقرا على حساب نتايا اش من خدمه، من مشتركين باغي، شنو كتستهدف، وشحال ديال الوقت باش تكون عندك. Donc ضروري تقرا الوصف مزيان. بعد الخدمة تكون فيهم ضمان يكونوا مزيان، من غير دوك اللي كيكون فيهم bots، دوك اللي كيكونوا رخاص، هادوك ما ننصحكمش بهم، ما كيكونوش مزيانين. اولا كتدخل القناة انت اللي باغي تزيد فيها الاشتراكات، مثلا في التيلي كتمشي لثلاثة نقاط، كدير مشاركة، كدير نسخ الرابط. PC كتطلع هنا الفوق جيت ال site، تلقى ال lien ديال يوتيوب، كدير copie، تنسخ هاد الرابط الفوقاني، دير copie، كتجي لهنا للموقع، كتختار في الفئة، في القسم هنا كاين انستغرام، كتختار يوتيوب، مشتركين يوتيوب. في الخدمة كتختار الخدمة اللي كتكون فيها الضمان، تقرا هنا الوصف مزيان، وكتجي الوصلة هنا كدير نسخ الرابط، كدير coller. هنا الكمية بغيتي 1000، بغيتي 2000، أنا بغيت غا 200 غنديرها 200 صافي. هنا التكلفة كيعطوك بشحال، وكدير إرسال مقدم، فالطلب ديالك هنا يترسل، يقولك 3 السوايع غتبدا الخدمة، 3 السوايع يبداو المشتركين كيزيد، يبداو المشتركين كيبانو عندك في القناة ديالك. انت كيما كتشوف دابا هنا كاين 38، من بعد 3 السوايع غيبداو تزادو المشتركين. هي الخدمة اللي طلبنا، كتجي للطلبات، كتمشي لهنا في تقدم، كتلقى تدخل ال lien اللي عطيناهم، كتلقى المشتركين ديالك تزاد، ولات 210، باقا في تقدم صافي، كانت 38 دابا ولات 210 ومازال غادي. هذه القناة ديالي ثاني من دير غنولي فيديوهات. باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو نخلي لكم رابط في الوصف كيشرح هذا الموقع تاع ال solde فابور. كان عندك موقع ولا قناة ولا شي حاجة كتشرح هذا الرابط ديال الاحاله، كتحطو هنا كيدخلوا عندك، ومن بعد كتبقى تزيد متابعين انستغرام، فيسبوك، تيك توك. المهم دخلوا لداك الرابط وتفرجوا في الفيديو كامل، راه غادي تلقاو فيه كلشي اللي كاين في الفيديو. المهم وصلتوا معنا للمرحلة نتمنى ديروا j'aime وتخلوا شي تعليق زوين. كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجة راه كنجاوب في انستغرام. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو.